السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المتابعين. اليوم راح أتكلم على تصليح الديكور هذا الستة جي ثاني عندي. حقيقة تلاحظ هنا أنا عندي شوف هاي وهنا صار يمي، إضافة إن هنا مفتوحة. هاي سويت عليها سابقا فيديو ولكن هم فتحت. تلاحظ هنا شوف السيليكون سكوتين قاعد يمو من أثر الحرارة. خل بالبداية هذا السبب انه تلاحظ ان هذا العطر البارحة سال عندي وما مسحته بالكامل، صار عندي هنا ومش هنا، فالظاهر اثر العطر هذا سوى عندي هاي الحالة. المفاجأة بالموضوع اللي هو معروف اصلا على السيارات الصينية، هاي القطعة فقط، هاي القطعة، هاي فقط هاي القطعة هنا. حاولت اجدها بالمحلات عندنا بالعراق او التفسيخ ما لقيتها. حاليا دا ابحث عنها بالمواقع علي اكسبريس وعلي بابا دا اشوف اذا ممكن احصلها وبايش السعر. بالشركة اتصلت بالشركة لقيتها فقط هاي القطعة ارادوها مني ب310,000 فقط هاي القطعة. فمبدئيا هسه اللي ممكن انه راح اسويه اولا راح افتح هاي القطعة. فتح كل سهل، هذا يفتح سابقا مسوي باستخدام هذا من هنا هيك. هسه راح افتحها وبرغي بالصفحة من هنا، اخرج هذا باستخدام شسوار او هيدجان. شسوار احاول اصلحه، فاد عندي بالشسوار الحار خير على خير، ما فاد اذا لقيت قطعة اطلبها، ما لقيت قطعة احتمال اغلفه كربون فايبر، يا ما انا اغلفه يا ما اودي عند اي احد ابو دوشن السيارات ممكن انه يغلف لي هاي بالكامل، لأنه السعر مبالغ به على فقط هاي القطعة. إذا ممكن ب50,000 75,000 كان اشتريتها مو مشكلة عندي، ولكن هذا السعر على فقط هاي القطعة لا، أعتبره جدا مرتفع. فالآن راح أفتح الديكور. شوف هذا الشيء ها الصورة ها الصورة خرجت هذا. اكو حركة بسيطة باتجاه اليسار ويخرج هاي اخرج. شوف بس بسيطة فقط هاي القطعة. هذا تثبيتات تتأكد انه كل مكانه بعدين بالشد. هاي خلصت. هسه فقط هاي القطعة تنتبه انه هذا الواير عندي هنا، هذا واير لازم افتحها سابقا اني فتحه وبرغي بالصفحة وين افتح الباب. يا الله هنا هاي قطعة هاي تفتحها يخرج عليك بالكامل. هذا الواير تنتبه عليه. هسه بس اخرجه تأكيد ما لا يسيطر. هنا فتحت الواير هنا
تحت هذا الواير حركته هنا بسبيل حتى اخرجه، خرج عندي بالكامل. اخرج وابقى مشلب. هاي ارجع مكانه. هسه عندي مبدئيا هذا السيف تحت الطاولة عندي. هذا القطعة اللي اتكلم عنها لازم نشوف لها سحل، يا ما تغليف يا ما تبديل. هذا سكرت نشوف شنو يموع اثر الحرارة. شوف كلش لا. بالنسبة فتح هاي الجهة ديكورات تحت الإطار مال الستيرن، تلاحظ هنا أو شاشة الدشبول تلقى برغين 1 2. فتحت البراغي باستخدام مفك عندك هنا هذا اللي يخص من الأسفل راح تخرج عندك الدكت وياها قطعة الديكور. حقيقة ليش هاي واحد؟ لأنه حقيقة القطعة لقيتها بالشركة ب310,000 دينار، سعر مبالغ به. فرحت محل لرش القطعة، ما حاعلن عن الموقع، خلي اشوف النتيجة من الشغل مالته. اذا عجبني ان شاء الله اكتب العنوان الخاص بي واشوفكم شغله. هسه فتحت هذا الدك، خليه يفتح هاي وارجع اشد الدك لين احتاج الجو حار. بالنسبة اذا بعد الطلاء المائي تلاحظون هاي الديكورات سيارة الهافال H6، هذا كله صبغته طلاء مائي ثابت. هذا ايضا، وهذا حقيقة تخلصت من الانعكاس عشان مثل هذا فينعكس عندي الشمس. هسه ما عندي انعكاس، شكله جميل كربون فايبر. اعطوني رأيكم احسن من الاستبدال. وكان هذا فيديو اليوم، لا تنسى من الاشتراك بالقناة اذا لم تكن مشترك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.